العبارات مشروع مصادرة ممتلكات سفارة الدولة الجزائرية في المغرب، مؤكدة أن الحكومة الجزائرية سترد على هذه الاستفزازات بكل الوسائل التي تراها مناسبة. احنا بن بلة من أصول مغربية، والديه مغاربة، هو يعترف بهذه، يقول هذه قبل في فترة ذكرها، يعني في معاه نظن مع إحدى البرامج. المجرم نتاع بوتفليقة ولد في المغرب، بوضياف جابوه من المغرب، بومدين كان في وقت الثورة كان في المغرب. السلام عليكم متابعي قناة الإمبراطورية المغربية. اليوم أخواني غادي نشوفوا الدبلوماسي الجزائري العربي زيتوتو وهو كيتكلم فيه على هدم المملكة المغربية لقنصلية الجزائر بالرباط. اخواني بلا ما نطول عليكم خليكم مع الفيديو. كون في وحده برك ما كانش يعني وين في لي بريز، لو كانوا لي بريز يمشوا تاع الكهرباء، يدير هذاك الكهرباء الماسك ممكن يعطوها الهواء الماسك. لو كان ما خلاهمش يدابزوا وفلاشين ويطابعوا الى اخره ممكن كانت تسلك. لو كان عندهم اعطوها قرعه الاكسجين اكثر من قرعه، لو كانت تسلك. يعني مجموعه سيري نتاع كوارث كلها كان ممكن تفاديها. طبعا يقدر يجيك واحد درك يقول لك خلاص وصل اجلها. لا، الاجل هذاك عند ربي سبحانه وتعالى، لكن هناك متسبب. لانك لو كان كل شيء اي واحد يموت ونقول وصل اجل وحبس الثم، معناها تولي ما كانش مسؤوليه. معناها كل واحد خلي كل واحد يموت، يجي واحد يهضر معاه يقول له وصل اجله، واش ندير له انايا؟ لا، انت سرعت اجله، انت تسببت فيه. انت ما كنتش عارف اجله وقتاش. اجله هذاك اللي يعرفه هو الله سبحانه وتعالى. بصح انت سوء التصرف نتاعك، سوء الاخطاء نتاعك، او التصرف البائس نتاعك قصدا او غير قصد هو اللي ادى الى ذلك. طبيعي لما تصرف بطريقه خطا وطفله عندها العزم ولا عندها مشكله تاع تنفس، والوالدين قالوا لكم اعطونا فيرست كلاس وحنا مستعدين نخلصوا زياده الى لازم، يعني ما قدرناش نشروهم لان المواقع تاع ليرا الجيري كارثه، تليفونات كارثه، تواصل كارثه. هاو مثال بسيط. وين الناس تموت هنا؟ انا مش فاتك الطياره ولا قعدت يومين ولا ما عطاوكش تيكي ولا ما عطاوكش الماكله ولا جاو متاخرين 4 سوايع. لا، هنا موت نتاع انسان، تاع صبيه، تاع طفله. على هذا الواقع كله تندلع معركة أخرى وخصومة أخرى. بداية دانت الجزائر اليوم بأشد العبارات مشروع مصادرة ممتلكات سفارة الدولة الجزائرية في المغرب، مؤكدة أن الحكومة الجزائرية سترد على هذه الاستفزازات بكل الوسائل التي تراها مناسبة. وجاء في بيان وزارة الشؤون الخارجية والجالية الوطنية بالخارج أن المملكة المغربية قد دخلت في مرحلة تصعيد جديدة في تصرفاتها الاستفزازية تجاه الجزائر، وقد تجلت هذه الاستفزازات الجديدة مؤخرا من خلال مشروع مصادرة ممتلكات سفارة الدولة الجزائرية في المغرب. وأضاف البيان أن الجزائر تعتبر أن ذلك يشكل انتهاكا جسيما لاحترام وواجب حماية الممثليات الدبلوماسية لدول ذات السيادة، وهو الواجب الذي تكرسه القوانين والأعراف الدولية، مشيرا إلى أن المشروع المغربي الذي يتنافى مع الممارسات الدولية المتحضرة ينحرف بشكل خطير عن التزامات اتفاقية فيينا حول العلاقات الدبلوماسية التي تفرض عليها احترام وحماية السفارات المتواجدة على ترابها مهما كانت الظروف. وأكد البيان أن الجزائر تدين بأشد العبارات عملية السلب الموصوفة هذه، كما أنها تندد بقوة باللاشرعية وعدم التطابق مع الواجبات التي تتحملها كل دولة عضو في المجتمع الدولي بكل صرامة ومسؤولية. وخلص البيان إلى أن الحكومة الجزائرية سترد على هذه الاستفزازات بكل الوسائل التي تراها مناسبة، كما سيتم اللجوء إلى كل السبل والوسائل القانونية المتاحة، لا سيما في إطار الأمم المتحدة، من أجل ضمان احترام مصالحها. مصيبة أخرى في التصعيد ما بين المغرب والجزائر.
تصعيد ما بين نظامين. هنا المغرب يقوم وضع اليد على 3 مباني. خلينا نشوفوا المباني هذه بالذات. إذن وضع اليد على 3 مباني. هذه المباني تقع بالقرب، هنا الخارطة، كاين خارطة هنا، تقع بالقرب من وزارة الشؤون الخارجية المغربية. حسب البيان اللي صادر في الجزائر أن هذه سفارة ومبنيين تابعين لها، لكن في بيان الاستحواذ اللي أعلن عنه في جريدة رسمية، مشروع مرسوم بإعلان منفعة العامة تقضي بتوسعة مباني إدارية لفائدة وزارة الشؤون الخارجية والتعاون الإفريقي والمغاربة المقيمين بالخارج بجماعة الرباط بعمالة الرباط، وبنزع ملكية العقارات اللازمة لهذا الغرض. السيد رئيس الحكومة هو اللي أصدر هذا المشروع أو هذا المرسوم، يقول فيه بناء على كذا وبناء على كذا، وباقتراح من وزارة الاقتصاد والمالية وبعد استشارة وزير الداخلية يعلن أن المنفعة العامة تقضي بتوسعة مباني إدارية لفائدة وزارة الشؤون الخارجية والتعاون الإفريقي والمغاربة المقيمين بالخارج بجماعة الرباط بعمالة الرباط، وبنزع ملكية العقارات اللازمة لهذا الغرض. الفصل الثاني: تنزع بناء على ما ذكر ملكية العقارات المثبتة في الجدول أسفله والمبينة حدودها في التصميم الملحق بأصل مشروع هذا المرسوم. ولما تروح للبيان تجده هنا عقار موضوع الملك المسمى كاباليا، وعاطينه الرسم العقاري، شحال فيه المتر، فيه 619 متر، مش ذاكرين مش طبيعة العقار. ثم عقار آخر موضوع الملك المسمى رانزي أو رانري، وهذه المرة 630 متر، بها دار للسكن من طابقين ومكاتب بالطابق الأرضي ومرافق. والعقار الثالث هو فيلا دي سولاي لوفون، فيلا دي سولاي لوفون، كاتبينها هنا بطريقة شوية، وشحال فيها 491 متر مربع، وفيها فيلا من طابق وبها مرافق. لا أدري إذا كان هذه المباني هي مباني السفارة الجزائرية في الرباط، أم هي مباني إقامة السفير أو إقامة القنصل، أو هي مباني ملحقة بالسفارة إلى آخره. بالرغم من أنني زرت هذه السفارة عندما زرنا الرباط في سنة 89 و90 مرتين أو 3، لكن لا تحضرني تفاصيل في ذهني الآن. واضح من البيان اللي صادر في الجزائر أنه بيان شديد اللهجة، بيان تهديدي. البيان ما يقول بأنه تم نزع، في حين أن القرار اللي موضوع في الجريدة يقول بأن من حق المتضرر أن يحتج على ذلك، أن يعارض هذا القرار، وأنه عنده 2 شهرين لكي يقوم بهذا الاعتراض. لكن هما في البيان اللي صادر من الجزائر وكأنه نهائي. هل لأنهم فهموا أنه نهائي حتى لو كان يديروا معارضة، أم أنهم ما شافوش باللي فيه إمكانية المعارضة؟ مش واضح. اللي هو واضح هو أن هذه خصومة أخرى، وفي شهر رمضان، حتى في شهر رمضان تكون الخصومات وتتعمق وتتزايد. هل النظام في المغرب أقدم على ذلك كرد على الموقف البائس جدا واللي أدنته وسأدين بشدة أي كان الفاعل، وهو استقدام مجموعة قيل أنها من أهل الريف وأنها معارضة للنظام المغربي، والاعتراف بهم في الجزائر وإعطائهم مكان هناك وإقامة هناك إلى آخره. يومها أنا قلت باللي أي معارض يطيح في الدولة
يصبح لعبة في أيديها، بغض النظر على هذا وين. قلنا على السوريين لما في زمان السوريين، وقلتها بالنسبة للجزائريين اللي ممكن يطيحوا في يد المخزن أو في يد آخرين، وقلتها بالنسبة للمغاربة اللي ممكن يطيحوا في يد العصابة أو في يد آخرين. أي معارض حقيقي إذا كان عنده قضية ما لازمش يرتبط بدول وبجهات رسمية، لأنه باختصار بسيط سينتهي لعبة في أيديهم وفي مصالحهم. إذا جات مع مصلحتهم راهو أوكي، إذا جاء ضد مصلحتهم بعد ممكن يسلموه. ذكر مثلا في فترات معينة الجزائر سلمت معارضين للمغرب، والمغرب سلم معارضين للجزائر. هذه في فترة لما وقع مثلا اتفاقيات في السبعينات، هذه الكلام. الثمانينات ما كان الهدف أنه ما يسكتوا خلاص. مثلا القذافي أيضا كان سلم مغاربة لجؤوا له عندما أعاد العلاقات مع حسن الثاني بعدما كانت علاقات سيئة جدا، والمغرب فعلت نفس الشيء، وهكذا. لذلك ننصح كل إنسان معارض بحق. لا خلينا المعارضين المزيفين وهذول اللي يركبوا الأمواج، هذو ماش. المعارضين الحقيقيين اللي يحملوا قضايا ويحملوا مبادئ ويحملوا. إياكم والسقوط في أيدي الدول، حتى لو كانت تشوف الدولة أنها هي أفضل ما هو موجود على الكون. إياكم، لأنكم تنتهوا لعبة في أيديهم وبزنس بينهم وبين الآخرين. إذن هذا احتمال كبير أنه جاء رد المغربي، جاء كرد على هذا الموقف اللي شفناه قبل حوالي أسبوعين أو 3 باستقدام مجموعة قيل أنهم من المعارضين الريفيين للنظام المغربي، وفتح مكتب لهم في الجزائر وأعطاهم إقامة إلى آخره. طبعا العصابة في الجزائر والأذناب برها من أنها هذا رد على الموقف نتاع السفير المغربي في 2021 اللي دعم فيها ما يسمى باستقلال القبائل. صحيح أن هناك فرق، أنه هو تكلم على مستوى الخطاب، بينما العصابة عندنا تكلمت على مستوى العمل مش فقط خطاب، بمعنى أنها عمل. واللي مش فاهمين أن لعبة الانفصال بغض النظر على هؤلاء، إذا كان هؤلاء في الحالتين، احنا في هذه الواقعة أنهم في الحالتين أمازيغ، على أساس في الجزائر الماك وفي المغرب جماعة الريف، هؤلاء اللي أنا شخصيا ما كنتش نعرفهم من قبل. لعبة الانفصال بغض النظر عن اللي قايم بها ستكون مصيبة، مش فقط على البلد اللي معني، وإنما على البلدين، لأن البلدين عندهم نفس التركيبة تقريبا. يعني هناك أمازيغ، هناك أمازيغ، هنا عرب، هنا عرب، في الأمازيغ هنا مجموعة أطياف، هنا أيضا مجموعة أطياف، وهكذا. فعملية الانفصال سواء كانت الانفصال باسم الأمازيغ أو باسم العروبة أو باسم مانيش عارف أنايا غدوة يبانوا لنا باللي كاين باسم اليهود أو باسم الهنود، سميها ما شئت. لعبة الانفصال اللي يلعب بها تحرقه وتحرق الآخر. فهذا التصعيد يزيد يوتر المنطقة، يزيد التدخلات الخارجية، يزيد كل نظام في الجزائر أو في المغرب يلجأ ويبحث على الحلفاء، والحلفاء هذو ما هوش جمعيات خيرية، لكن ما داموا يبحث عن الحلفاء لازم يدفع. الدفع أحيانا مادي، ولكن مش دائما مادي، أحيانا مادي، أحيانا مصالح استراتيجية، أحيانا تدخلات عسكرية، أحيانا، وهكذا. في وضع وفي عالم يزداد توحش، يزداد خصومات. مثلا اليوم على سبيل المثال، هذه بين قوسين أيضا لأن إخوان كثير في المنطقة ذكروني بها، اللي هما أقدم عسكر مالي مع فاغنر على قتل عدد معتبر من إخواننا في غاو. عندي هنا مجموعة كبيرة من الأسماء نتاع النساء ونتاع الأولاد. يعني لو كان عندنا عقلاء في الجزائر وهو يرى أن الحدود كلها ملتهبة، وهو يرى التوحش العالمي، حربين أساسيين يحدثون تغيرات هائلة، حرب الروس على الأوكران التي تزداد شراسة وتزداد تعقيدات كبيرة، حرب الصهاينة على غزة وكل تداعياتها،
الصدامات على المستوى العالمي، الصين، أمريكا، روسيا، إيران، تركيا، الغرب، الشرق، مش عارف. ويزيد هو يعرف هذه العصابات تعرف أن في تونس في أي لحظة الإماراتيين يقلبوا عليهم مرة أخرى مع تونس، أن في ليبيا الأشياء سيئة جدا، وهو حتى حفتر عاود رجع ولا يهدد من جديد دون أن يذكر الجزائر هذه المرة، لكن بإشارات لا يخطئها المراقب. وفي النيجر الأوضاع تتجه إلى مزيد من التوتر والتدخلات الخارجية. الروس والإيرانيين راهم دخلوا نيامي، والأمريكان هم غاضبين جدا. الأمريكان مش راح يسلموا بسهولة كما الفرنسيس مش راح يسلموا بسهولة. وفي مالي طبعا الأوضاع أسوأ بكثير، وهي حكومة مالي تهاجم الجزائر والنظام الجزائري وتتهمهم بأنهم الذين يقومون بالإرهاب. لو كان جاء عندهم عقل يقول لك والله احنا في أوضاع مثل هذه، خلونا نشوف الأماكن اللي ممكن نهدوا فيها. ما هي الأماكن التي ممكن أن نهدئ فيها الأوضاع؟ لأن أوضاع مثل هذه تصبح خطيرة. صحيح وممكن يستخدموها في البروباغندا أن الجزائر تحت خطر وأن حدودنا كلها لا ملتهبة إلى آخره، بس هذا حتى استخدامها ممكن ماكش ضامن أنك تبقى فقط في الخطاب. شكون اللي كان يقول قبل 3 شهور فقط أن الدول الغربية توصل إلى نقطة وتقول ما كانش رفح ويجب وقف إطلاق النار، وأنا يخرج أكبر يهودي صهيوني في أمريكا يقول نتنياهو لازم أن يرحل؟ شكون اللي كان يقول هذا الكلام؟ كانوا كلهم يقدسوا باسم نتنياهو ويمدحوا فيه. إذن السياسة فيها متغيرات، فما بالك في جو مكهرب ومتغير ومتصارع ومتخاصم. شخصيا لمن يتابعني هنا يعرف موقفي هذا في قضية الصدام ما بين النظام الجزائري يومها كانت كاينة مخاطر جاية من الشرق، آنذاك تهديدات حفتر وما زالت التهديدات اللي جاية من الشرق، خاصة أن بترولنا وغازنا يقع على الشرق. يعني الجزء الأكبر من البترول والغاز الجزائري هو أقرب إلى الشرق منه إلى الوسط وإلى الغرب. ورقلة والبرما وعين ميناس وتيغنتورين وأشياء أخرى كلها في اتجاه الشرق. يومها كان هذا رأيي، كان هذا بعد أن جاءت المخابرات الإرهابية وجابت تبون بأسبوعين، يوم 28/12 كان هذا رأيي. طبعا فيه آلاف الكلمات أو الخطوات، المهم العنوان تاعه هو هذا. العنوان الثاني من القرار مباشرة أفتح الحدود مع المغرب وأعيد العلاقات إلى أفضل ما يمكن وحسن العلاقات مع المغرب، ونبدأ في التعاون مع بعض في حل المشاكل بيننا بما فيها مشكلة الصحراء الغربية التي يجب أن نجد لها حل عادل يرضي الجميع ولا يهضم حق أحد. الخطر ليس قادما من الغرب، حيث يوجد حوالي 90,000 ربما 100,000 جندي جزائري في المنطقة الغربية في الناحية الثانية والثالثة، الناحية العسكرية الثانية والثالثة. بل أستطيع أن أتعاون مع إخواني وأشقائي المغاربة في كيف نواجه المخاطر التي تأتي من الشمال. والمخاطر واحد يقول زيتون يتراجع، أنا عمري لن تراجع، عمري ولن تراجع، إنما أنا دائما أعطي للناس فرصة، أسمح بوقت معين. إذا قلت نتعاون مع إخواني المغاربة لمواجهة المخاطر القادمة من الشمال ومن الشرق. بالمناسبة الخطر اللي جاينا من الشرق يعني من ليبيا هو خطر أساسي من دول الشمال، مثل اللي جاينا من الجنوب. هذا الكلام كان في 28/12، لأني نشوف مرات يجيبوا الذباب من جهة هنا ولا من جهة هنا ويتلاعبوا ويبداوا إلى آخره. أنا عمري لا أغير مواقفي، بل بالعكس مواقفي أكدها التاريخ. وهذا الكلام كان في ديسمبر 2019، في ديسمبر 2019 قبل أن يصلوا إلى القطيعة ويقطعوا العلاقات الدبلوماسية ويغلقوا الأجواء ويعلنوا مش عارف وتكبر إلى آخره. قلت لهم باللي راه جاية مخاطر،
وهذه المخاطر راهي من الشرق ومن الجنوب، لكن أصلها هي من الشمال. أصحاب الشمال يجوا من الشرق ومن الجنوب، وأن بالعكس أسهل الحلول هي مع المغرب من جهة الغرب، لأن الخصومة باينة على واش؟ قضية الصحراء وقضايا أخرى أقل أهمية. وعندما يكون هناك نظام موجود وتحمل المسؤولية وتقول له أنت راك مسؤول على حدودك، تولي ماكش مضطر، لأن كاين دولة في المغرب، كاين نظام قائم. بينما الأوضاع في تونس ضايعة، في ليبيا تشوف الأحوال والراهي، في المالي وفي النيجر الآن أسوأ بكثير مما كانت، وفي موريتانيا في أي حين قد تأتي. عندما تكون هناك ده، حتى وانت في خصومة، حتى وانت ما تحبوش هو ما يحبكش، عندما تكون هناك دولة مستقرة تستطيع أن تحملها مسؤولية الحدود ومسؤولية الأمن على الحدود، لأن أمنها وأمنك أمن مشترك. بس عندما تكون دول منهارة وضعيفة أو فاشلة، ليبيا، النيجر، مالي، على الأقل 3 دول، وتونس تقدر تزيدها معها، وموريتانيا ممكن تلتحق في أي وقت. هذه دول فاشلة أو أنظمة فاشلة أدت إلى دول فاشلة وأوضاع فاشلة. ما عندكش حتى دولة مستقرة. بل بالعكس، بالنسبة للنظام المغربي كي يفكر مليح يجد أن وجود دولة مستقرة بكل ما فيها من ما عليها من ضغوطات الحراك والشعب الجزائري ومطالب الحرية والدولة المدنية أنفع إليه. وبالنسبة للنظام الجزائري أن وجود نظام مغربي مستقر بكل ما عنده هو أيضا من معارضاته وما عنده من مشاكله الداخلية وأموره أنسب. ونحن نعارض في هذه العصابات عندنا مجموعة مبادئ وقيم، وهو أننا لا نتعاون مع أي جهة خارجية تحت أي ظرف كان وتحت أي مبرر كان وتحت أي تسمية كانت. الأمر الثاني أننا نعارض لتغيير العصابات وبناء الدولة وليس أن تنهار الدولة. الأمر الثالث نتعلم الدروس جيدا من ثورات وشعوب انتفضت من قبلنا، ولكن جاءت جهات معينة فحولتها إلى جحيم، وأمثلة راكم عارفينها. الأمر الرابع أن المغرب لن يرحل والجزائر لن ترحل، وأن الصراعات اللي موجودة بغض النظر على تكييفها مع من ومن هو المبتدئ وشكون هو الظالم وكيف، هذا كلها نقاشات لها حلول. لماذا؟ لأنه جمعنا تاريخ كبير يعود على الأقل ل 1400 سنة منذ دخول الإسلام، وفي الحقيقة هو قبل دخول الإسلام، ولكن منذ دخول الإسلام المنطقة كلها إنما المؤمنون إخوة، لم تكن حتى هناك حدود. الأمر الثاني أن نشترك إذا اعتبرنا أننا أمازيغ ففي المغرب أمازيغ، إذا اعتبرنا أننا عرب أيضا ففي المغرب عرب أيضا، إذا اعتبرنا أننا مانيش عارف تركمان ولا أندلسيين ولا خاصة الأندلسيين ففي المغرب أيضا، ربما التركمان ما كاش شوية في المغرب، أفارقة في الجزائر، أفارقة في المغرب. يجمعنا إذن الدين، يجمعنا المذهب السني، يجمعنا المذهب المالكي داخل السنة، يجمعنا أننا حقيقة لم نتقاتل إلا ربما في حدود ضيقة مقارنة مع قتال فرنسا مع ألمانيا وإسبانيا مع فرنسا وإيطاليا مع فرنسا وفرنسا مع بريطانيا. انظر هما ماذا صنعوا وانظر نحن أين اليوم. يجمعنا أننا وجوهنا تقريبا متشابهة، أشكالنا متشابهة، والله في كثير من الأحيان ما نفرقش ما بين الجزائري والمغربي، خاصة احنا اللي ربما في الخارج كثير من اللهجات نسمعوا كثير من اللهجات. إذن كل شيء يجمعنا. ما الذي يفرقنا؟ بالمناسبة أبحثوا مليح على لي ماروكان كي غوفرن لالجيري ولا كي اون غوفرني لالجيري، يعني مازال على كل حال، ولا لي زالجيريان كي غوفرن لو ماروك ولا كي اون غوفرن لو ماروك.
راهم كثير من المسؤولين اللي اليوم في مناصب عليا في المغرب من أصول جزائرية، وكثير من المسؤولين في الجزائر اللي من أصول مغربية راهم في الجزائر ومسؤولين. وكاين مرة واحد جاء قائمة طويلة نتاع المسؤولين الجزائريين اللي كانوا في القصر وما زال أولادهم وأحفادهم إلى آخره، والعكس صحيح. احنا بن بلة من أصول مغربية، والديه مغاربة، هو يعترف بهذه، يقول هذه قبل في فترة ذكرها يعني في نظن مع إحدى البرامج. المجرم نتاع بوتفليقة ولد في المغرب، بوضياف جابوه من المغرب، بومدين كان في وقت الثورة كان في المغرب. من 6 ما يسمى بالرؤساء 4 عندهم علاقة مباشرة بالمغرب، ناهيك على مسؤولين جزائريين الآن راهم جزائريين أصولهم مغربية. لقيت أن من بين أكثر اللي حرضوا على الخصومة ما بين المغرب والجزائر الجزائريين اللي أصولهم مغربية والمغاربة اللي أصولهم جزائرية، في بعض الحالات مش دائما باش نكونوا منصفين. وكما قلت ممكن إخواننا المغاربة يمدونا. راه كاين واحد مرة قريت دراسة أو كتاب محاضرة أو مقال لواحد مغربي جايب المغاربة الذين يحكمون في المغرب أو حكموا في المغرب ويحكمون في المغرب، يعني في هذه 500 في هذه 60 70 سنة أو 80 سنة أو 100 سنة اللي من أصول جزائرية. فمش فاهم أنا لماذا هذه الخصومات وهذه الصراعات، وبعدين يبدأوا ينشروا في الذباب ويبدأ السب والشتم والتيك توك، ويدخلها العاقل ويدخلها السفيه ويدخلها، وإن كان كثير من العقلاء الحمد لله نساء ورجالا راهم بالعكس راهم يقومون بدور توعوي، نتمنى أن يتعاظم ويكثر هذا الدور. وبالمناسبة كانوا بعض إخواني اقترحوا لي اسم أخونا أبو زيد المقرئ، وقالوا لي مليح لو كان تجيبوا في برنامج. نتمنى يعني، ما عنديش رقمه المباشر أو اتصال مباشر به، اللي عنده رقمه أو يوصل له هذا الكلام، فأنا نتمنى أني ألتقي بكل العقلاء اللي في المغرب. مليح كل العقلاء اللي في الجزائر يتناقشوا ويتحاوروا مع اخوانهم العقلاء في المغرب باش ما نخلوش الامور تنفلت وتروح للدهماء وتروح للذباب وتروح لاصحاب المصالح واصحاب الاجندات وتروح لجهات اخرى في الخارج تريد هدم المنطقه المغاربيه كما هدم المشرق العربي. إلى هنا إخواني نكون قد وصلنا لنهاية الفيديو. كنتمنى يكون المقطع قد نال إعجاب لكم واستمتعتوا به. ما تنساوش تدعمونا بزر الإعجاب، كذلك ما تنساوش تخلونا الآراء ديالكم وكذلك الاقتراحات ديالكم أسفل الفيديو في خانة التعليقات حول ما قاله العربي زيتوت عن المملكة المغربية وإقدامها على هدم المبنى الذي كانت تقيم فيه السفارة الجزائرية في الرباط، باعتبار أن هذا المبنى غير مرغوب فيه وكذلك لا يعمل نهائيا بسبب قطع العلاقات بين المملكة المغربية وكذلك النظام الجزائري. وهذه الخطوة تبين أن المملكة المغربية لا تريد أي علاقات مع النظام الجزائري الذي يدعم الحركات الانفصالية. كذلك يا إخواني ما تنسوش مشاركة الفيديو مع جميع الأصدقاء على جميع مواقع التواصل الاجتماعي، ونتلقى إن شاء الله في فيديو قادم. إلى اللقاء ودمتم في رعاية الله.